السلام عليكم، معاكم اتش. الفيديو ده ما كانش مفروض ان انا اعمله دلوقتي، كان مفروض اقول الكلمتين اللي انا هقولهم دلوقتي من ضمن ريفيو لاكتر من جهاز او اكتر من ريفيو لاكتر من جهاز مفروض ان هم جايين في الفترة اللي فاتت، على رأسهم الريفيو بتاع الجهاز رينوفا زيرو. ولكن نظرا لأهمية الكلمتين اللي هيتقالوا دلوقتي حبيت اني انا احطهم في فيديو لوحدهم، عشان خاطر انا حقيقي في قمة السعادة اني انا كريفيور عربي قدرت اني انا اوصل لهذه الاتفاقية. معروف جدا ان اسعار الفيب في اغلب الدول العربية باستثناء الكويت والبحرين مرتفعة جدا، نتيجة ان الفيب سلعة غير مرخص بيعها في اغلب الدول العربية، سلعة عليها ريستريكشنز وعليها زي ما نقول قيود او حرب في استيرادها او ما الى ذلك. ولكن الحمد لله بفضل ربنا قدرت اني انا اوصل لاتفاقيه مع شركه او موقع، هحط لكم اللينك بتاعه طبعا في الديسكريبشن بتاع الفيديو، اسمه AVE40. موقع AVE40 قدرت اوصل معاه لاتفاقيه في نقطتين اتنين يهمكم انتوا جدا جدا. الحاجه الاولانيه ان هم ادوني كود خصم لكل المتابعين بتوعي. الكود ده اسمه اتش فيبنج، تقدروا ان انتوا تستخدموه وانتوا بتعملوا تشيك اوت لما تشتروا الحاجه من على الموقع بتاعهم، وهيدوكم خصم باستخدام الكود ده. النقطة التانية اللي ممكن تكون أهم من النقطة الأولانية كمان، إني أنا قدرت أوصل معاهم لاتفاقية إنه أي حد من أي دولة عربية عليها ريستريكشنز او عليها قيود في استيراد الفيب. الناس كانت دايما بتسالني طب انا لو طلبت اوردر من على مثلا اي باي او علي اكسبريس او جير بيست او الكلام ده كله، هل الاوردر هيوصل ولا لا؟ طبعا للاسف كانت الاجابه المحزنه ان الاوردر بتاعك مش هيوصل، لان الجمارك هتشقطه منك ايا كانت الدوله اللي انت فيها، لانه اغلب الدول العربيه زي ما قلت باستثناء الكويت والبحرين في ريستريكشنز عندنا على استيراد الفيب. ولكن قدرت اني انا اوصل لاتفاقيه مع الموقع ده ان احنا بنغير الديسكريبشن بتاع الشيبمنت، بنغير وصف الشحنه اللي مكتوب على العلبه من بره. في حاله تغيير الديسكريبشن بتاع الشيبمنت او وصف الشحنه بنسبه فوق ال 95% الاوردر بتاعك بيوصل، ما عندكش اي مشكله، الا لو انت بني ادم منحوس قوي لدرجه ان وصف الشحنه من بره بيقول ان هي مثلا فيها كذا او كذا او كذا، وحظك ان الجمرك طلبت معاه ان هو يفتح الشحنه دي. ولكن اغلب الشيبمنتس او الشحنات بتاعه الفيب اللي بتطلب من على مواقع تجاره الكترونيه زي اللي انا قلتهم من شويه بتخش الدول العربيه بمنتهى السهوله، ولكن الكلام ده بيكون عن طريق تغيير وصف الشحنه من خلال التاجر او الموقع اللي باع لك الشحنه دي. موقع AVE40 هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو. الكود بتاعك اللي هتستخدمه وانت بتعمل تشيك اوت اسمه اتش فيبنج عشان تاخد خصم من على الموقع ده، يبقى خصم، يبقى تغيير وصف الشحنه عشان باذن الله شحنتك توصل بالسلامه. انتظروني في الفترة اللي جاية، عندي أكتر من ريفيو عن أكتر من جهاز، سواء كانوا جايين لي من AVE40 أو من حد تاني. AVE40، أنا آسف قلت الاسم غلط، AVE40.com. انتظروني ان شاء الله في ريفيوز جديده وفيديوز جديده. وانا حقيقي سعيد اني انا قدرت اوصل لهذه الاتفاقيه، سعيد اني انا كريفيور عربي قد اكون اول ريفيور عربي هيحط في الديسكريبشن بتاع الفيديو بتاعه كود خصم تقدر ان انت تستخدمه وانت بتعمل تشيك اوت من على مشترياتك من على موقع الكتروني. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله، ويلا نلحق نفسنا.